والام الجزائريه. كي تعرفي احنا الجزائرية مثقفين بزاف، ماشي. البو تونسي والام جزائريه، تجي تتبعي البو راك ما تجيش تتبع الام، راه تجي تونسيه. تحية لهم الجزائريين. ها؟ قاعد تعمل؟ انا نتغدى. فاش تاكل؟ اش ناكل؟ بيتزا quatre saisons. صحة، تعيش في ايطاليا انت؟ هيا نعيش في ايطاليا. مالك تجي مروح قول لي. نجي مروح نقول لك. علاه؟ باش نوصيك على طرف قضيات. باش توصيني على قضيات؟ وشنو من قضيات؟ شوكولاتة. هاي شوكولاتة. رافايلو. رافايلو. ها؟ سيشوار. وشيشوار هي؟ و plaque بال vapeur. و plaque بال vapeur هي؟ وشوية بارفان. وشوية بارفان، وشنو نوع ال parfum؟ Diamant مثلا. Diamant هي؟ وشانيل. شانيل. اي. وشنو هالشانيل ها؟ تي بارفان يا فاضل. قداش يسوى؟ 300 يورو. لو نعرف هكا يجرالي لا نعشق لا نحير بالي يا وردة. مسكينة كان جت تعرف الشجرة فيها قتلها بريحة الضبوط، قتلها قتلين، كي تشوف الشيء من هنا يتقاتل. لطفوا. جيتي وقلتي لي الراح وانتي ديما توشي فيا، ليه هنايا اش عملت لك؟ قولي لي كلمة واحدة، تحبي تو ولا لا؟ ولا بريعتك عزاه؟ ها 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 هو هي ها ها ها. ايش يعمل الحي في روحه يا اخوي؟ تو هذا ايش يسمى، هبيل ولا شنو؟ شد دبوزه وعصاه ها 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 ها. لا حول ولا قوة الا بالله.